بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. كنا قد وقفنا في الحلقة الماضية عند قول الله تبارك وتعالى: الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. هذا بيان فضل الله تبارك وتعالى لهؤلاء المؤمنين الذين اتصفوا وعملوا هذه الأعمال، وهذا يعني في مقابل بيان أن الكفار الذين قالوا نحن أهل بيت الله ونحن أهل عمارة المسجد ونحن فعلنا، أن هذا لا مجال أن يقارن فعلهم هذا مع كفرهم مع هؤلاء المؤمنين. فهؤلاء هم الذين يفوزون برضوان الله، الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم، وهذا ينطبق على النبي صلى الله عليه وسلم محمد وعلى أصحابه الذين آمنوا وهاجروا. هؤلاء أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان. بشارة إخبار بما يسر، هذا أعظم سرور لهم أنه رحمة منه في الدنيا والآخرة، ورضوان رضا واسع من الله تبارك وتعالى، ورضاء الله تبارك وتعالى هذا لا حد له، لا حد لرضوان الله تبارك وتعالى. ومن نال رضوان الله تبارك وتعالى فقد نال كل شيء، نال أعظم المطلوب، هو أكبر من الجنة، كما في الحديث: أحل عليكم رضواني فلا أسخط عليكم بعده أبدا. هذا يقال لأهل الجنة الذين يقول لهم الرب تبارك وتعالى: يا أهل الجنة هل تريدون شيئا أزيدكم؟ فيقول: يا ربي وماذا نريد وقد بيضت وجوهنا وأدخلتنا الجنة وأعطيتنا ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، يعني ما لا مطمع لنا في زيادة خير مع هذا الذي قد أعطينا. فيقول لهم الله تبارك وتعالى: أحلل عليكم رضواني فلا أسخط عليكم بعده أبدا. فهذا أمر عظيم أن يفوز هؤلاء برضوان الله تبارك وتعالى. رضوان الله، رضوان صيغة مبالغة للرضا، فيرضى الله تبارك وتعالى عنهم رضاء لا سخط بعده أبدا. فهؤلاء هذا المبشرون من الله تبارك وتعالى برحمة منه ورضوان وجنات، بساتين، جنة هي ليست جنة واحدة ولكنها جنات. سميت جنة لأنها تستر الداخل فيها من تشابك أغصانها. لهم فيها نعيم مقيم، نعيم كل ما يتنعمون به من ما رزقهم الله تبارك وتعالى من ألوان الأطعمة والأشربة والمتع والفسح ويعني النساء الجميلات وكل ما تشتهيه أنفسهم. نعيم مقيم لا يرحل، باقي بقاء سرمديا لا ينقطع ولا يرحل عنهم هذا النعيم، لا هم يرحلون عنه ولا هو يرحل عنهم ويتناقص منه شيء، بل هو نعيم قائم باقي خالدين فيها أبدا. الخلود في لغة العرب هو المكث الطويل، فالله يقول خالدين فيها يعني ماكثين فيها أبدا. الأبد هو الزمن المستقبلي إلى ما لا نهاية، لا نهاية لبقائهم في هذا النعيم الذي هم فيه، في هذه الجنة خالدين فيها أبدا. قال جل وعلا: إن الله عنده أجر عظيم. هذا تعليل لهذا. إن الله سبحانه وتعالى الله خالق السماوات والأرض عنده، وكون عنده ما يضيع، وأنه الله سبحانه وتعالى أجر عظيم، أجر ثواب
عظيم. هذا يعني كبير جدا، فهذا أجر عظيم. فالله تبارك وتعالى أعطاهم هذا لأن الله يأجر يعني هذا عبده المؤمن الذي قام بهذه الأعمال بهذا الأجر العظيم. إن الله عنده أجر عظيم. ثم بعد ذلك يسير في سياق حض المؤمنين على القتال وأن يكونوا صفا واحدا وأن يقطعوا صلتهم بالكفار مهما كان. قال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. صدر الله تبارك وتعالى هذا الأمر الإلهي بندائه لأهل الإيمان: يا أيها الذين آمنوا، واصفا إياهم بأنهم آمنوا، والإيمان أعظم الأوصاف بالنسبة للعبد، أنه آمن بالله، فهذا فيه نداؤه بهذا الوصف حض له على الالتزام، وكذلك فيه له إلزام له بالالتزام بالأمر، لأنه ما دام مؤمن يبد أن يلتزم بها. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان. آباءكم طبعا يدخل فيه كذلك الأمهات، إخوانكم أولياء أحباب وأنصار، تحبونهم تنصرونهم تكونون معهم إن استحبوا الكفر على الإيمان. استحبوا أحب وآثروا الكفر على الإيمان. إذا بقوا كفار لم يدخلوا في هذا الدين ولم يؤمنوا بالله ولا رسوله لا يجوز لكم أن تتخذوهم أولياء حلفاء نصراء تحبونهم وتنصرونهم، لا، ما دام أنه بقي في الكفر ولم يؤثره ويدخل في الإيمان. ثم قال جل وعلا: ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. تهديد وعيد، لأن من يتولى آباءه إخوانه منكم، يعني أنتم أيها المؤمنون مع كفرهم، مع كفر هؤلاء الآباء والإخوان، قال جل وعلا: فأولئك هم الظالمون. أولئك الذين يتولون الكفار هم الظالمون، الذين وضعوا الأمر في غير محله، لأن الظلم وضع الشيء في غير محله، فوضع الولاية في غير محلها. الولاية يجب أن تكون لله ولرسوله ولأهل الإيمان، أما أن تضع في الكفار فلا، حتى ولو كان هذا الكافر أبا أو أخا. ثم جاءت بقى آية تفاصل أهل الإيمان، إما أن تكون مع الله ورسوله، وإما أن تكون مع أي شيء من هذه مما يضاد الله ورسوله فكن معه، فأنت قد فسقت وخرجت عن طاعة الله. قال جل وعلا: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. قل، أمر من الله تبارك وتعالى رسوله أن يعلن هذا وأن يقوله: قل إن كان آباؤكم، طبعا يدخل فيه الأمهات، وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم زوجاتكم وعشيرتكم، العشيرة هي جماعة الشخص، فخذه في القبيلة، وأموال اقترفتموها، أموال لكم اقترفتموها، الاقتراف الاكتساب، يعني اكتسبتموها. وصفت هذه الأموال بأنها الأموال التي تقترف، قيل بأن الأموال التي يقترفها الإنسان يعني يكتسبها أحب إليه من المال الذي يأتيه بدون كسب من نفسه، كان يأتيه وراثة، يأتيه دين، فماله المال المكتسب يكون الإنسان أضن به وأحب له من غيره. أموال كسبتموها أخذتموها، وتجارة تخشون كسادها، تجارة تخشون يعني أن الكساد اللي هو البوار وعدم الرواج، في أن تخسر تبور لا تنفق. ومساكن ترضونها، مساكن جمع مسكن اللي هي بيوتكم وقصوركم ترضونها،
لما فيها من يرضاها الإنسان، لما فيها من مشتهياته وراحة نفسه، ظلها وفيها مرافقها وماؤها وزخارفها وزينتها، فها يعني مسكن، يعني ليس مسكن ضيق يكره الإنسان، لا، المساكن التي ترضونها لما فيها من هوى نفوسكم وشهواتكم ومتعكم. إن كان كل هذه الأشياء، الآباء والأبناء والأزواج، أو طبعا بعضها، أو العشيرة، أو الأموال التي تقترف، أو التجارة التي تخشون كسادها، والمساكن التي ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله، يعني تؤثرون محبة هذه الأشياء فتبقون تخافون عليها وتبقون معها وتتركون الجهاد في سبيل الله. أحب إليكم من الله ورسوله أن تكونوا مع الله وأن تكونوا مع رسوله في صف أهل الإيمان، وجهاد في سبيل تجاهدوا في سبيل الله. فإن هذه الأمور كلها إذا يعني اختارها الإنسان وقعد بها عن الجهاد في سبيل الله، خلاص أحبها عن الجهاد في سبيل الله. قال جل وعلا: فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. تربصوا، انتظروا، تربص الانتظار، وهذه تهديد من الله تبارك وتعالى، يعني خذوا مهلة حتى يأتي الله بأمره فيكم، بأن يعاقبكم عقوبة شديدة في الدنيا وكذلك العقوبة في الآخرة. قال جل وعلا: والله لا يهدي القوم الفاسقين. الفسق الخروج عن طاعة الله، فكأن من آثر هذه الأمور على الجهاد في سبيل الله بعد أن كان من أهل الإيمان فسق، خرج من الطاعة إلى المعصية، آثر هذه الدنيا على الآخرة، آثر هذه الأمور المشتهيات على محبة الله تبارك وتعالى ورسوله، خشي أن يجاهد ويقاتل لأنه آثر يعني البقاء في حلف يعني وفي والديه وإخوانه وجماعته وعشيرته، أقعدته زوجته عن الجهاد في سبيل الله، أقعده ماله عن الجهاد في سبيل الله، فآثر المال وخاف على تجارته إنه هو جاهد في سبيل الله، كسرت التجارة وبارت. كذلك أقعده بيته ومسكنه المريح ذو المرافق، وين يترك هذا البيت بمرافقه ومشتهياته ومنمنماته ومنمقاته ويخرج للجهاد، يعرض نفسه يعني للقتال وذهاب المال في سبيل الله. فهذا الذي آثر هذه اليد وقعد لها وعن الجهاد الواجب المفروض، إذا خرج فسق عن أمر ربه وفسق عن طاعة الله. قال جل وعلا: والله فتربصوا، تهديد، فتربصوا حتى يأتي الله بأمره أي فيكم. أمر الكون القدري عقوبته، وكون الله يهدد ويهدد أهل الإيمان هذا يجب أن يرعب، لا شك أن هذا يرعب المؤمن ويرى أن هذا الأمر الله هو الذي يهدد سبحانه وتعالى. فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. والله أخفى يعني العقوبة حتى تصبح يذهب فيها يعني العقل كل مذهب، يعني إما أن يعاقبوا بسلب هذه الأمور، إما يعاقبوا بالذل، بالهوان، بالعذاب، بالموت على الفسق، أمور عظيمة جدا من العقوبات حتى يأتي الله بأمره. ثم قال جل وعلا: والله لا يهدي القوم الفاسقين. لا يهديهم الله عز وجل ما دام أنهم فسقوا هكذا واختاروا طريق الغواية، فإن الله لا يوفقهم إلى يعني أن يلتزموا طريق الحق مرة ثانية. ولا حول ولا قوة إلا بالله، كما قال جل وعلا في اليهود: فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم فعاقبهم سبحانه وتعالى. ثم ذكر الله تبارك وتعالى أهل الإيمان بأن الله معهم، ولينظروا إلى يعني تاريخ سابق وصنيع الرب تبارك وتعالى لهم فيما مضى من سالف الأيام، انظروا كيف صنع الله بهم. قال جل وعلا: لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا
وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة. اعلموا هذا، لقد بالتحقيق. نصركم، النصر هو يعني العلو على الكفار وهزيمتهم. لقد نصركم الله، أعزكم في مواطن كثيرة. مواطن من مواطن الحرب كثيرة، كما كان في يوم بدر، بعد جراحة أحد، في أحد، في حمراء الأسد، عندما فر الكفار بعد ذلك، وكان هذا النصر كذلك بعد الهزيمة الأولى في أحد. في الخندق الله تبارك وتعالى تولى بنفسه سبحانه وتعالى هزيمة الكفار، وكفى الله المؤمنين القتال، وكان الله قويا عزيزا. في خيبر نصر العظيم الذي تحقق المسلمين والغنيمة الكبرى التي تحققت لهم. قبل هذا في بني النضير، في بني قينقاع، قتالهم لبني النضير، قتالهم بني قينقاع. فتح مكة النصر الأعظم يعني نبيه صلوات الله وسلامه عليه. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين، يعني نصركم كذلك، لكن مع ما كان منكم من يعني هزيمة وفرار، إلا أن الله تبارك وتعالى نصركم بعد ذلك. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين، يعني اذكروا يوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم. حتى تعلموا أن النصر من عند الله تبارك وتعالى. حتى هذه الواقعة حنين قد تحقق فيها النصر في نهاية المطاف، ولكن بفضل الله تبارك وتعالى وحده وبتثبيته لأهل الإيمان، علما أنهم في الأول كانت قد ظنوا أن كثرتهم لن يهزموا هذا اليوم من العدد الكبير الذي يعني كانوا عليه. ويوم حنين قد كان في شوال من السنة الثامنة من هجرة رسول الله صلوات الله والسلام عليه، بعد أن النبي فتح مكة في رمضان من السنة الثامنة. أخذ مكة فاتحا منتصرا، وتم له يعني فتح مكة عاصمة أم القرى، عاصمة يعني هذه الجزيرة، والنصر عليها يعني نصر على الجزيرة كلها، فكان الفتح الأعظم. علمت هوازن بهذا النصر واشتد عليها، وغارت قبيلة كبيرة شرسة قوية، وقالوا هم وثقيف يعني إن محمد الآن في نشوة النصر، يعني نبادر بالقتال ونأخذه على غرة. علم النبي صلى الله عليه وسلم بأمر جمع هوازن، وهوازن اجتمعوا على الأمير المقدم فيهم في ذلك الوقت مالك بن عوف النصري، وأشار إليهم بأن يخرجوا إذا أرادوا أن ينتصروا على محمد، أن يخرجوا له، وأن يخرجوا بنسائهم وأموالهم. فاجتمعوا له بجمع عظيم، وأخرجوا معهم كل أموالهم من الأنعام، من الإبل ومن الغنم ومن الذهب والفضة، وكذلك خرجوا بنسائهم وأطفالهم. وكان هذا يعني مما ظنوا به لما قيل لهم اخرجوا بهذا، قال له شاعرهم أيضا دريد بن الصمة اخرجوا بهذا يعني حتى لا تفروا، وظنوا أن بقاء نسائهم معهم وأطفالهم يحميهم من أن يفروا خوفا على نسائهم وعلى أموالهم. أقول لما علم النبي صلى الله عليه وسلم
يعني بأنهم يجمعون له وأنهم يقصدونه، فالنبي صلى الله عليه وسلم هو قصدهم صلوات الله وسلامه عليه. وخرج المؤمنون كانوا 10,000 الذين دخلوا مكة فاتحين مع النبي صلى الله عليه وسلم من المهاجرين والأنصار، وخرج مع النبي صلى الله عليه وسلم من مكة 2000 كذلك، فأصبحوا 12,000. وقال بعض المسلمين لما خرجوا بهذا العدد الكبير نحو هوازن: لن نغلب اليوم من قلة. يعني ما يأتينا الأمر من القلة الآن، عندنا العدد الكافي، يعني ما يجينا إن احنا يغلبنا العدو من قلة فينا، فالعدد. كمنت هوازن لما علمت بمقدم النبي أخذوا مواقع لهم في الجبال، وكمنوا لجيش المسلمين. ثم لما جاءت أوائل الجيش كانوا قوم رماه، فنضحوهم بالنبل من كل مكان، وكان هذا في غبش الصبح ولم يتبين الضوء بعد. فنكصت الخيل على يعني أعقابها، وتدافع الناس في المضيق بين الجبلين، ولا يعرف المؤخرة لما يعني عادت المقدمة على هذا النحو، وبدأ الفرار يعني من كل اتجاه، حتى قال بعض يعني مسلمة الفتح الذين خرجوا مع النبي صلوات الله وسلامه عليه، قالوا: والله لا ترد هزيمتهم إلا البحر. يعني هذول فروا المسلمون وما سيظلون في الفرار إلى أن يصلوا إلى البحر. وقال بعضهم: اليوم بطل سحر محمد، سحر النبي في الذي كان يسحر به الناس هذا بطل. وكان من المسلمين كما قال الله تبارك وتعالى هنا: فلم تغن عنكم شيء الكثرة وضاقت عليكم الأرض الواسعة بما رحبت ثم وليتم مدبرين. وليتم يعني جريتم من الخلف مدبرين، معطينا ظهوركم للنبي صلى الله عليه وسلم ومن ثبت معه، وأعطيته ظهوركم للعدو وهربتم. النبي صلى الله عليه وسلم لما رأى يعني رجعة يعني المقاتلين على هذا النحو، ترجل عن بغلته صلوات الله وسلامه عليه، وأمر الحارث أبو سفيان، أمر أبا سفيان بن الحارث بن عبد المطلب ابن عم النبي صلوات الله وسلامه عليه، قال له: نادي وقل يا أصحاب الشجرة. وكان جهوري الصوت، فنادى: يا أصحاب السمرة، يا أهل سورة البقرة. فكانوا يسمعون الصوت ولا يد، فانعطفوا سريعا على الصوت قائلين: لبيك لبيك. وسمعوا النداء، وقول النبي صلى الله عليه وسلم هنا نداؤه: يا أهل السمرة. السمرة الشجرة التي بايع النبي صلى الله عليه وسلم تحتها أهل يعني بيعة الرضوان، وهذه البيعة التي كانت في السنة السادسة من هجرة النبي صلى الله عليه وسلم، لما جاء النبي مكة ومنعه الكفار من أن جاء معتمرا صلى الله عليه وسلم، ومنعه الكفار من أن يدخل مكة. ثم بعد مدة صار يعني السفراء بينهم، وتم الصلح المعروف بصلح الحديبية. قبل هذا طبعا علم النبي من سفرائه أنه لما أرسل عثمان بن عفان بسفارته إلى قريش، وأنهم يعني جاء يقول لهم: نحن لم نأتي مكة نريد قتالا، إنما جئنا معظمين لهذا البيت، ونحن قد سقنا الهدي ونريد أن نعتمر ونخرج. فقال: أبدا والله لا يدخلها محمد علينا عنوة أبدا، ما يدخل مكة أبدا بالقوة، ما يدخل عليه. وظلوا على هذا النحو. ثم أشيع أن عثمان بن عفان قد قتل، فلما أشيع بأنه قد قتل الكفار طبعا حبسوه، لم يعني يريدوا أن يردوه إلى النبي صلى الله عليه وسلم، قالوا: اجلس عندنا، وحبسوه عندهم ومنعوه من العودة إلى النبي صلى الله عليه وسلم ليخبر النبي بالخبر. فلما أشيع بأن عثمان قد قتل، النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا نمضي حتى نناجز القوم. قال: ما في روحة، يعني لا يمكن أن نبرح مكاننا هنا حتى نناجز القوم وأن نحاربهم. وأراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يستوثق من أصحابه وأن يبايعهم على الموت. هذه الآن يا إما نصر يا إما شهادة.
فقال بايعوني. قالوا على من نبايعك يا رسول الله؟ قال بايعوني على الموت وألا تفر. وكانوا 1400، فكلهم بايعه على الموت. قال نبايعك على الموت وألا نفر، نقاتل يا إما ننتصر يا إما نموت. فكانت هذه البيعة التي قال الله تبارك وتعالى فيها: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة، اللي هي الشجرة هذه السمرة، فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. ثم إنه بعد ذلك ظهر أن عثمان لم يقتل ورجع للمسلمين، ثم بعد ذلك صار الصلح، وربنا سبحانه وتعالى يعني أبلى المؤمنين الذين بايعوا النبي في هذه الغزوة بلاء حسن جدا، بأن يعني أظهر ما في قلوبهم وأنهم يريدون الله ورسوله، وأنهم مستعدون للموت في سبيل الله. فالنبي صلى الله عليه وسلم نادى هؤلاء لما فر من فر من مسلمة الفتح، وتفرق الناس على هذا النحو وفروا عن النبي صلوات الله والسلام عليه. النبي أولا ركض بغلته نحو الكفار وهو يقول: أنا النبي لا كذب، أنا ابن عبد المطلب. وذلك ردا على من قال من المسلمة الفتح في هذا اليوم: اليوم بطل سحر محمد، والله لا ترد هزيمتهم إلى البحر. فالنبي يقول: أنا النبي لا كذب. مكث النبي معه نحو 100 من أصحابه منحاز بعيدا عن زحمة القوم في الهروب من المعركة. وقال لأبي سفيان بن الحارث ابن عبد المطلب، قال له: نادي أصحاب السمرة. فنادى بقى بصوته الجهوري: يا أصحاب السمرة، يا أهل سورة البقرة. فانعطفوا نحوه، جاء كل مكان يسمعون صوته ويقول لبيك. إذا طاوع يعني المؤمن الذي على ناقته تطاوعه، إن طاوعته وسارت سار بها، إن لم تطاوعه من زحمة الناس ترك الناقة، قفز من ناقته ومضى نحو الصوت وترك الناقة التي يعني تكون في زحمة هروب الناس لا تستطيع أن تغير، فيذهب بنفسه حتى اجتمع يعني جمع مع النبي صلوات الله والسلام عليه. ثم استقبل النبي بهم الكفار، وكان النصر بعد ذلك. أنزل الله تبارك وتعالى نصره على المؤمنين. فالله تبارك وتعالى يقول للمؤمنين: لقد نصركم الله في مواطن كثيرة، قبل نزول هذه الآيات. ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغني عنكم شيء. الكثرة التي ظننتموها أنها ما خلص لن تغلبوا من قلة، ما أغنت شيء. كل الكثرة هذه يعني عامتها ولت الأدبار. فلم تغني عنكم شيئا، الغناء يعني الفائدة والنفع، ما نفعتكم شيئا يعني في الانتصار العدو. والله يصور حالهم عند الفرار، قال: وضاقت عليكم الأرض بما رحبت. وذلك حال الفار الذي يظن أن الأعداء سيأخذوه من كل مكان، إنه إن ذهب إلى هذه الاتجاه يحصل عدوه أمامه، وإن ذهب إلى هذه سيجد عدوه، وإن ذهب إلى هذه، فتصبح الأرض الواسعة تصبح ضيقة عنده. وذلك أنه فار ويخاف من كل يعني أن يخرج له عدوه من أي شعب من هذه الشعب. وضاقت عليكم الأرض بما رحبت، الأرض الواسعة الرحبة أصبحت ضيقة في أعينكم، ثم وليتم مدبرين. ثم وليتم يعني خرجتم من المعركة مدبرين. قال جل وعلا: ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ولنا عودة إن شاء الله إلى هذه الآية الحلقة القادمة إن شاء الله. قولوا قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.